اقعد ابوي هنا. اقعد. لا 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 باكر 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 والله باكر باكر شنو باكر باكر شكرا تعديل شكرا ابوي ابوي شكرا على ابوك انزل يمك لو انا ابقى قاعد خلي على ابوك بس انا اقول خلي يسوي قال لك على الحسين قال لك على الامام الحسين ماشي هو ثواب ابوك ثواب ابوك الله يرحم ابوك قال لك ثواب ابوك على الامام الحسين تقول من الوالده يا حسين يا ابني ويا مريت ذباحك ذبحني ويسعدني على ابني تحبني يا يمه يا يمه ثار الابو يا ناس خيمه يفي على عياله وكريم ابوي من رحت يا والدي والله ضيمه الله يرحم ابوك بابا خدمت لا معك بيت واحد بعد؟ خدمت والله على راسي على راسي انا لولا المجلس بعد ابقى وياه للصبح والله تعالى خدمتك لا العفو لك ديت الله يرحمه ديت الله يرحمه بابا الله يرحمه بابا بوي ديت الله يرحمه شكرا لك بوي هو ليش هذا بعد امر الله سبحانه وتعالى امر الله سبحانه وتعالى ابوك ان شاء الله شهيد الله يرحمه برحمته الواسعه بوي ديت هو الابوي يروح ليش؟ ايه ما حتى يجي معه قال لك بيت الزهراء قل جيتك يا ابني نص الليل امشي على الجدم قوه قوه لقيتك وذر فوق القاع اقول ان هو مو يمش عند الشمر وياي هيك بمنحرك سوى والله الشيخ عندنا بوسه باكر باكر تعال الله يحفظك ان شاء الله باكر تعال خدمت على راسي ابوي باكر بعيونك